السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ ça va بخير؟ نهاركم مبروك. اليوم ان شاء الله غادي ندويو على واحد الموضوع ديما كنشوفو الخوت فاش كيكون غادي شاد الطريق للعمل، كنلقى شي حارس الامن او gardiennage او sécurité، حسبوه كيما بغيتو، حيت كاينين شي ناس حاسبينها كيما بغاو. المهم نخليكم مع ال intro ونبداو على بركة الله. السلام عليكم الخوت. الموضوع ديالنا هو فاش كنكون غادي شاد طريق العمل كنلقى بعض الناس شادين الشطابه كيشطب حدا الفيلا. تحياتي خاصة لصحاب النظافة، تحية خاصة لصحاب النظافة، صحاب السيطرة، الله يسهل عليكم. انا ما تندويش عليكم، الله يسهل عليكم. انا كندوي على الحارس الامن او gardiennage. شحال من واحد هاز الشطابه وكيشطب كيشطب الفيلا، فهمتيني، كيسقي بال tuyau، ما على بالوش لا بالصنداله ولا هادي، شاد ال tuyau خدام ولا كيغسل الطوموبيل. كاينين هاد النوع هذا، غتقول لي حكا لا كيدبر على راسو، ياك؟ لا، ما بقاش حارس امن هذاك، ما بقاتش خدمة هذيك. خدام انا مقابل الفيلا الموالية مقابله، وعطاني الشطابه كنشطب، وعاطيني الطوموبيل كنغسلها، عاطيني الجرده كنسقي الجرده. دايرين فيك صحاب النظافة ودايرين فيك صحاب الغسل ديال الطوموبيلات، خدمة الاولى وخدمه الثانية ونيتو خدمة الثالثة gardiennage. هادي كتخلص عليها، هادي كديرها فابور، هادي كديرها فابور، الاخرى حتى هي كدير حتى هي فابور. ماشي خدمة هاديك، اما خدمة مستحمص هذيك. الشيء انا كيضرني خاطري قسما بالله، كدير الخاطر ديالي. ولا كتلقى شحال من واحد خدام في ال poste ديالو كيمشي فهمتي، كيمشي يتسخر المدير، ولا كيمشي كيتسخر الدريات اللي خدامين تماك في البنكه، ولا اللي خدامين في الشركة، كيمشي يجيب لهم قهوة ولا كيجيب لهم كارو ولا شو السخره ديالو شنو هي، كيمشي يتسخر لهم. كطرى ليه شي حاجة والله حتى كينكروه، والله القسم حتى كينكروه بالله، ما تيعقلوش عليه، ما تيرحموش. خويا حنا ما قلناش اخويا تسخر، الا مشات وقعت لي الله يسر شي حادثه، غادي يجيب القهوة، جيب الطاس الخدمة السخره ديالو وخلى ال poste ديالو. ال poste دابا راه هاني، فاش كتمشي وتجي، فاش الحمد لله فاش ما تيوقع والو راه سالمه، الله يسر. الا وقعت شي حاجة، الا وقعت شي حاجة، السيد ضربو شي من الطوموبيل، جاتو غيبوبة، طاح في الطريق، حتى شكون اللي غادي يعقل عليك اصاحبي؟ شكون اللي غادي يعقل عليك؟ راه ما كاينش شي واحد كاع اللي غادي يعقل عليك. غايجيو الناس مال هاد السيد هذا راه خدام اخويا في هذيك البلاصة، شركة ولا بنكه ولا خدام سمالو دار كسيده، الله يسر. كتعيط انت للشركة، السلام عليكم، ماشي انت كاع كتعيط، كدوز الرقم لشي واحد حتى هو كيعيط ليهم، مالو راه دار كسيده. فين اخويا دار كسيده؟ اخويا راه خدام هو، حنا ما سخرناش. الشركة اصلا ما تعقلش عليك، والله لا عقلات عليك بالله، كتولي انت هو الضحية، انت هو الضحية الاولى، ما كاينش كيشوف فيك كاع. ياك ما كتصحاب هذاك اللي سخرك ولا هذاك اللي سخراتك هي اللي كتدافع عليك، كتقول لك خويا راه لا، راه انا اللي صيفطو وهادي، لا راه كتنكرك. الا وقع شي حاجة راه كتنكرك، راه تقول لك انا ما قلتش انا سير، تا وكا ال poste ديالو كاع يتنكر كاع، تا وكا ال poste ديالو انا ما قلتش تا كاع سير دابا كاع. رد البال صديقي، راه غتسخر لشي بلاصة وتوقع لك شي حاجة راه ما كاينش اللي يعقل عليك، والله ما كاين يشوف فيك بالله. لا هما خويا ندوي معاك فحال هكا قاصح ولا بقى نبقى نمثل عليك، حتى خويا هادشي شنا بعينينا، والله القسم تا بعينينا شنا نيت هاد ال plan هذا. كتلقى واحد خدام وكيشطاب، واحد كيتسخر، ما كاينش اللي كيعقل عليك. inspecteur travail ما كاينش والله لا شاف فيك بالله. اول حاجة كيقول لك فين خدام، خدام في ال poste ديالك، بقى في ال poste ديالك. وقت ال poste ديالك ديال الغدا شوف هما ال système ديالهم اللي دايرين معاك نتايا في ديك الشركة او في ديك البنكه. اما البنكه راه فيها واحد، فيها sécurité واحد، كتشوف المدير، كتشوف المدير ولا هادي، شوف هما ال programme اللي دايرين تما كيفاش داير. قال لك كتوصل وقت الغدا، يا اما كتغدى انت كتجيب غديوه ديالك، ولكن اكثر ما تيتغداوش تماك. اكثريا انا عمري شي واحد كاع كيتغدى تما، كيتغداو في الزنقة بعدا، اكثرية ديالهم كيتغداو في الزنقة، ولا عنده تماك شي بلاصة راه كيمشي يتغدى فيها. هادشي اللي كاين. المهم الا كاين شي مدير ولا شي مسؤول تماك كتعلمو، خويا راه غادي نمشي نتغدى، غنمشي نجيب غدايا، ال poste راه ما فيه حتى شي واحد، فهمتيني، ما فيه حتى شي واحد ديك الساعه. وشوف هما اصلا اشنو دايرين معاك تم، وال contrôle اللي غيجيبك لذاك ال poste هو غادي يقول لك ال système ديال تماك اشنو كاين. هادشي اللي كاين، ماشي يخليك في داك ال poste، لا، نتفاهم معاه. ال contrôle اللي غادي يجيبك تماك، خويا نعام، كيفاش ال système هنا؟ كيقول لك يلاه اجي، ها هو responsable ديالكم ولا ها هو المدير ديالكم، غيشرح لك التوقيت ديال الفطور، غيشرح لك التوقيت ديال الغداء، المسائل كامله. ماشي انت تحضر راسك هكا وتمشي تقول حيد الحانوت هو انا قريب. تقدر ديك قريب تمشي وتجي ترى الله يسر كارثة في ال poste ديالك، ولا الله يحفظ انت توقع لك شي حاجه، l'assurance كتقول لك اودي ما ترحمكش، ما كان لا تعويض لا محزان والو والو، كتولي حتى هو الضحيه. راه صعيب الحال خوت، انسان قبل ما يمشي يقضي الغرض يرد البال وديما يشاور. كانوا جوج في ال poste راه عادي، حيت الانسان راه توقع ليه شي حاجه، الله يسر، راه الا وقعت لك في الخدمة عطا الله ما يدار، فهمتي، يعني عطا الله ما يتقال. اما انت غادي مسخر ما كاينش اللي غادي يشوف فيك. الموضوع الاول دزنا. الموضوع الثاني هو داك اللي قلت لكم ديال الشطابه والعيبات. راه انسان راه كيتخلص على داكشي اللي كيدير. خدام gardiennage راه كتخلص عليها، انت كتخلص على حساب ال gardiennage ديالك، ماشي زايدينك انت فوق ال salaire ديالك. خدام فوق الطاقة ديالك راه ما كاينش اللي يعقل عليك. خدام غتشطب وتمسح الطوموبيل ولا ديال شنو، راه كتشد ال salaire ديالك، راه كتشدو 3000 درهم او 2100 او 2200، يعني كل واحد داك شحال خدام. يعني ما كاينش المحدود في الاجر، ما كاينش حاليا، ما كاينش حاليا، ما كاينش. انا البارح سولت واحد السيد غادي انا وياه بموطور، والله العظيم قال لي، قلت لي شحال كتشد؟ قال لي 44 ريال. واحد مؤخرا عاوتاني في سبيل الله كنكون غادي في موطور، كيبان لي شي واحد مسكين، سبحان الله العظيم، كنتلاقى مع حراس الامن، قسما بالله كنسولوه فين خدام هادي، كهضره جاب هضره مسكين كيقول لي ال salaire ديالو. يعني ال salaire ما كاينش واحد ال salaire محدود، ما كاينش. انسان كيمشي الخوت على ال salaire ديالو، خدام على ال salaire ديالو، ما تشطب ما تغسل المواعن ما دير والو. بزاف ديال الناس كنشوفهم خدامين في الادارة sécurité وكيدير الخدمة ماشي ديالو. مالك اخويا؟ الاخر ما مريح في البيرو ديالو مثلا برا مع راساتو، كيقول راه حيد فلان راه كاين فلان، حيد نعيط ليه في التليفون، فلان الله يرحم باك ما imprimer لي عافاك هادي، عافاك صوب لي عافاك هادي، دير لي عافاك هادي، غا بالتليفون. مسكين حتى هو كيمشي جاهد وكيخدم تماره، الاخر كيتخلص وانت كضرب تماره، كضرب العذاب، والله ما كاين اللي يعقل عليك بالله. مازال حاجة وحده، انسان الا كان في داك ال poste راه كيدبر على راسو. انا كنت خدام في المول كنت دبرت على راسي، كنت خدام حارس امن شوية دبرت على راسي، خدام في مرجان، خدام في مكازات تماك ندبر على راسي. هي ما فيها عيب، انسان خدام راه كيقلب على روحو، مزيانه من الخير مزيانه. ما تقول لي انت خدام صاحبي وكتبقى دير شي خدمة راه ماشي ديالك، راه صعيبة شويه، ماشي صعيبة شويه، ما كاينش اللي غادي يعقل عليك، فهمتي؟ راه والو، البشر ما فيش الخير، حكا غادي نتعامل معاه، ولكن هذيك المعاملة كتولي انت ديرها ديما، هذاك ال plan كتولي ديرو ديما، فهمتي؟ الانسان يدير الخدمة ديالو. الله يرحم لكم الوالدين، راه هي ما فيها باس الانسان بانت ليه شي حاجة خفيفة يديرها، ولكن شي حاجة ديال نيت راه الانسان فين خاصو يتدخل. حارس الامن ما تضربش شي واحد، وياك تضرب شي واحد، لقيتي جوج مضاربين، جوج مناقشين مضاربين، انت كتدخل الوسط، خويا نعم، قال لك شي واحد ما تمسنيش، طرات لي انا خويا ما تمسنيش اخويا، كتولي انت الا عندك نفسك خايبة كتولي انت نيت جابت مع الصداع، كتولي انت اللي غادي باغي تفك، كتولي انت جابت مع الصداع، تفعني ونتفعك وما تصرش ليه والضرب وينوض الدم والجرح، وهادي الاخر اللي مضارب راه مشى، كتولي انت مشاد انت وهذاك. الشركة راه ما تعقلش عليك تقول اخويا حنا ما حطيناكش اخويا الضرب، راه هادي الانسان راه ما عارفاش sécurité او gardiennage، الانسان راه ما حاطينوش الشركة باش يتضارب، كتجيبك كتلبسك الحطه ديالك صافي، كتدبر انت على شي صباط جديد ولا داك ولا قديم، كرافطه العيبات، كتحط كتكرط العيبات، كتولي انت هو الواجهة، فهمني اخويا، انت هو الواجهة، انت الواجهة، راه ماشي حاطينك bracelet ولا بوايكا نيت جالس كضارب داك مع عباد الله، حاطينك هما اصلا داك ال poste انت غتضارب فيه، لا ما خاصكش تضارب اخويا، خاصك تخدم بالدماغ، المضاربة ديالك هو الدماغ، غتشوف غير بعينك امتى كتدخل، امتى كتدخل اخويا، عرفتي امتى كتدخل في العافية، طرات الله يستر شي عافية. كتدخل كتهز طفايه، انت كطفي وتعرف كيفاش دير وما تقربش لعيبات، ما تقربش، ديما بعد، ديما بعد، وتكون انت حافظه. هذه كتدخل فيها، كتدخل في بحال مثلا الروبيني كان محلول، شي واحد ما شافوش، كتدخل. اذا انت كتسد الروبيني في العافيه، في الروبيني، في شي شرجم محلول، الشتا كتدخل، الناس ما كاينينش، كتدخل كتسد الباب، فهمتي؟ كتسد داك الشرجم انت كتسدو. كاين واحد التدخل يعني في الخدمة ديالك انت كديرو كحارس امن، انت كديرها. ما تقول لي انت كتمشي كتشطب، كتمشي تغسل الطوموبيل، كتمشي تسخر، تجيب القهوه، تجيب الكارو، علاش؟ باش تديك 100 ريال راه توقع لك شي حاجه، راه خصك بزاف باش داوي راسك، والله ما كاين اللي يشوف فيك بالله. الله يرحم لكم الوالدين الشباب، انا كيضرني خاطري قسما بالله، فهمتي؟ عرفتي راه كنقول يا رباني ها امتى نسجلوا فيديو، علاش هاد بالضبط هاد ال plan هذا كيبقى فيا الحال اصاحبي. كتلقى واحد مسكين لابس اللبسه وكيشطب. راه غنعاود عاوتاني، الرسالة ما موجهاش لصحاب النظافه، هذوك الله يسهل عليكم، تحياتي اللي كيجيبها بالعرق ديال كتافو، الله يسهل عليك. حتى انا خدمت plongeur، خدمت شحال من خدمه، ولكن انا كنخدم دير داكشي اللي عندك، ما ديرش داكشي اللي ماشي عندك. ماشي انا غنبين خدمتي والعيبات، لا، خدمة ديالك، كرسي ديالك، لعيبات، وريح اخواتي في الكرسي ديالك بحال هكا واحد شويه، نوض، فهمتي؟ نوض ريح، عطينك ال pointage، pointer. ماشي انت صاحبي كدير شي خدمة ماشي ديالك، كتغسل في الطوموبيل والعيبات هكا، الله يسر، تكون هم كيضربك شي واحد، راه ما كاينش اللي يشوف فيك، والله ما كاين اللي يشوف فيك بالله. او كاين اللي لابس الصنداله، دوك ديال السبيطارات، كاين اللي لابس الصنداله، ما داك ما هادوك اصلا داك قال لهم الله يسر برا. هادوك شي هادوك اشحال من واحد كيجيبها في راسو، اشحال من واحد كيبقى ينقز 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 يجيبها في راسو، يحبس الناس مساكن اللي مريض، يحبس مو، يحبس باه، يحبس العائله، يحبس شحال من واحد حابسو مسكين باغي يمشي وكيتدخل. علاش هما زعما حكا وكاك؟ راه ما جي فيك شي دقه، راه ما كاينش اللي عقل عليك، والله ما كاين اللي عقل عليك بالله. راه الانسان يخدم دماغو. علاش صحاب برا تبارك الله مقدمين علينا، كيخدموا داك بالعقل، حنا لا، كنخدموا داك بالعنف. والله حنا كنخدموا الله يسر بالعنف، الله يسر. والناس الخوت عاوتاني، الناس الخوت عاوتاني ديال توصل الهضره، راه ما توصل الهضرة كتسمى بركاك بين قوسين، راكم نتوما عارفين اللي كيوصل الهضرة راه ديما كيبقى فحال هكاك، ديما كيولي سبحان الله موسخ ومدلول وكيولي هك. الكلمة الخوت راه عارفين اش داكشي باغي داك نقصد فيهم، هاد ال vice هذا ديال توصل الهضرة بركاك، هاد ال plan هذا كاين، هذاك كيولي هكاك هكا، كيولي فيه الدم ديالو كيولي هكاك اصلا. من الصغر ديالنا، حنا من الصغر ديالنا الحمد لله فينا الرجوله، يعني كبرنا بالرجوله، كبرنا ماشي تا كبرنا عاد درنا الرجوله، لا، حنا تزادينا هكا، زادينا الرجالة الحمد لله، وما فيناش توصل الهضرة نهائيا، والحمد لله، الحمد لله. فين ما مشينا امين خويا خويا خويا، ما فياش هذاك الشيء قسما، ما عمرني وصلت شي هضره لشي واحد قسما بالله. انت كنت خدام في واحد ال clinique قسما بالله، والله شاهد عليا، خدام في clinique، خدام في واحد ال clinique في عبد المؤمن، ما عليها جا السيد الشاف ديال تماك، ما ذاك ال major قال لي اخويا امين راه بغيناك تخدم معنا. قلت راكم انا خدام معكم اصلا. قال لي لا صافي تجي عندنا نيت الاداره. مشيت عندهم الادارة هذيك، والله العظيم قال لي اخويا امين بغيناك اي حاجة راه تقولها لينا، وانا نجاوبه بديك الماء ديال طيط. قال لي شنو حطها براسك؟ قلت له واش مريض ولا مالك؟ قلت لي انا خدام كندير الخدمة ديالو، في الاخر تقول لي انت. قال لي لا حتى هي داخله، شوش قال لي حتى هي داخله في الخدمة. شوف شي واحد اصلا كان تما كان كيوصل ليه تما كنيت الهضرة، فجات فيه الدقة صيفطوه جابوني انايا، خدمت مزيان واحد قول واحد العام خدمت هو هذاك، داز على واحد شهرين بيلصقوا ليا. اخو جاتني واحد المكالمة، انسان فاش كيكون شبعان خدمة صافي ما تيجيش واحد كيبقى يوصل ليه الهضرة، كيبقى داك الشيء طلع ليا في راسي انا اشو، وسبحان الله داك كيوصل الهضرة كيولي سبحان الله انت مدلول. ما حدي انا كنمشي نوصل الهضرة لهذاك خونا غير responsable وفهمتيني، ولا نوصلها لصاحبي وخويا هذاك شو جدا شو قال موقفش مزيان كذا، كيوصل الهضرة كيبقى بحال هكاك. حتى هذاك اللي قال لي عود وصل لي الهضرة حتى هو اصلا هذاك راه ما طيقش فيه. هذاك اصلا اللي كيوصي هذاك حتى هو، هذاك اللي موصى راه ما طايقش فيه، ما كيقول هذاك خليه بركاك، خليه حتى هو راه كيوصل على صاحبو، عاد ما حساك انا باش ندير عليه داك الامان، كيولي بركاك، كيولي. وسبحان الله بحال اللي كيوكل ولادو الحرام، قسما بالله بحال اللي كيوكل ولادو الحرام، كيولي هكاك مدلول. الله يستر، الله يسترنا يا ربي تسترنا. حنا ماشي حنا كنقول فهمتوا، كندوي حنا في الواقع. ال domaine هذا في هذا ال plan هذا، انا عليا ها الناس كيصيفطوا لي في التعاليق خويا امين دير لينا هذا الموضوع، حتى انا كنجي كندير لكم داك الموضوع. ولكن بزاف ديال الحوايج ان شاء الله راه كاينين ها الوقت، والله يسهل علينا داك ان شاء الله. حيت دابا كنسجل لكم دابا حتى بالتليفون، ان شاء الله ناخذ شي كاميرا ان شاء الله وغنسجل لكم ادارات اللي خدامين، يعني اللي خدام noir، اللي فهمتي. كاين بزاف ديال الشركات هنا خدامين يعني ما عندهمش داك la CNSS، كاينين بزاف هنا، وكاينين بزاف عارفهم انا قنت، فهمتي، عارفهم داك بقنت. خوت انا غنوريكم هادي مزيانه، هادي ما مزياناش، وديك الساعة انا كنوصل message وانت راه كتعرف دير كلشي، يعني انت كتعرف احسن مني، انا كنوصل لك غير ال message. خوت الله يسهل عليكم، اللي عنده شي خدمة يديرها، ما ديرش شي خدمة داك من فوق جهدك، كتخلص هذاك ال salaire 3000 درهم او 60 او 7، غدير داكشي اللي كتخلص. حيت الا درتي شي حاجة من فوق الطاقة ديالك راه كديرها فابور، كديرها ظهر واحد اخر، هو كيتخلص وانت كضرب التماره ديالو. الله يرحم لكم الوالدين. خدام شي فيلا ما تشطبهاش معلم، ما تسقيش الجرده، الجرده ما ترشهاش، حاشاك الكلب ما تخرجوش، ضربي واحد الدويره. كاينين والله العظيم حتى كاينين، لابس لبسه وخارج بيه حكا راه هنايا، اش من هنايا، حشومه حشومه. لا حارس امن كيبقى حارس امن، واخا هي ما خدمة ما استحمص، ولكن الانسان راه الزبير راه عائلة الزبير الناس. انسان يدير الخدمة ديالو ويكون راجل، ما يكونش شماته، يكون رويجل، والله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى راه غيسهل عليه. ما تكونش شماته، توصل الهضرة لل contrôle، توصل الهضرة للادارة باش تكون انت زعما راه مزيان. راه ديما راك انت ما مزيانش، ديما انت فيك الكوارث، بحال الله يسر واخد داكشي كريدي، ديما تبعك الزقا مناش وانت ما عارفش من توصل الهضرة، ما بقاش توصل الهضرة، ودير خدمتك، الخدمة ديالك هي اللي غدير، ما ديرش من فوق الخدمة ديالك. سير على ال salaire ديالك، خدم ال salaire ديالك كتشدو، خدم عليه. الله يرحم ليك الوالدين. جاتك شي خدمة اخرى سير اخويا خدم، خرج من هنا ودخل من هنا، وكون راجل، كون رويجل، كون رويجل. الله يعاونكم الخوت.